تشتغل ويا عمالك؟ اي يلا. يوميتك 25. اي هي دي 25. باع. عندنا ذا خبط وشوي رمل. اي فاحنا شو نسوي؟ نروح نبني كم ساخ بلوك نشمر هنا ونروح. خوش؟ اي كلاوات شلون؟ ما كلاوات، انا اشتغل الله موجود فوقك. يروح يجيبنا بالنار. باع. هسه نروح نتغدى نشتغل بالبلوك. يلا. نتغدى طبعا. ادري بك انت بطنك خايف. يلا سريع. والله. اهو شنو؟ بيك؟ قول مو صمون سيراميك. لا مو سيراميك، هذا من عظم لكلته. معقول لا من عظم لكلته؟ هناك كله حماية صار وجه اصفر. حبيبي مو زعل. بس شوي بس. كمنا. اوقف. هاي لا هواي عليك. ما اريد وقت، خل اشرب لبن. مو زعل مو زعل. اللبن مخلص. مو زعل، شو تسوي؟ قمنا قوم قوم خلينا نتغدى. قوم قوم لا بصل. روح قوم. على اخر وقت قوم قوم. روح قوم. صبر لا. فما رزقنا؟ خذ المواعين، شبش اكل بعد بيدي لو بتشمشم. اشرب لبن احسن شيء، احسن شيء اشرب لبن. ليش؟ اشرب لبن ليش؟ مو زين. بغل مصطفى انا ما اشتغل اذا ما تجيب الدفع. هسه يجيبوا لك زقنبوت، هذا جيب. اعطيني كوب. شو انت مثل شاي؟ اعطيني كوب يا حبيبي. مو جايك مصطفى، انت خايف ما خليتنا اكل. هم شاي ما بخليني اشرب، اضربك ببلوكه واسوي لك اي مو. طيب. زقنبوت بقلبي. والله ودي. يلا رايح. ايش قد احب الشاي، ايش قد اموت عليه. تحب الشاي مثل ما تحب خصوصا لما يصير حار، يصير طيب. شو اسوي لك شرب؟ قلت لك طيب انا احبه. هات دزه. يلا خلينا نخلص. خلينا الرمل هذا صافي. ابوي اخوي ما راح الشغل. يلا لك خبط، يلا كتلتني الشمس دي يلا. جيتك استاذي. عافية. صار لوقي. ايدك وين ايدك؟ هلا هلا هلا. طشر بوجهي. يلا بلوكي. بارك الله فيك وبالخلفه وكل يوم ما شايفك احسن. يمك وش وقعت السكين. بلوكه ثانية بسرعة. خلاص استاذي. لعب بالنوادي. يلا اهم شيء الشغل النظيف. شنو؟ شغل وسخ. يلا روح جيب على البلوك. هذا شغلنا حديد. اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. ها استاذي. ها شنو صار؟ هاي بناء العالم ضربته عين، الله يوفقهم.